person who's coming in to make the payment, Right. we need their ID. Right. That's mean that. That's you, isn't it? Huh? Are you going to be sending the payment? Yeah, I'm going to send some money to Qatar. So we need your ID. You need my ID? Yeah. And my we friend. don't need their ID. We just need their IBAN number. Okay. Their SWIFT number. Right. The account number. The beneficiary details. Do you want me to write it down? No, just make sure that 100% you can do transfer money to Qatar. That's what I'm saying. Okay. Thank you very much. All right. You have a lovely day. Bye. الآن أنا في أحد البنوك في بريطانيا لمن يكذبون ويقولون أن البنوك البريطانية وقفت التعامل بالريال القطري. أنا كلمتها الآن وأخبرتني أنه بالإمكان أن ترسل أموال إلى قطر ويستلموها هناك بكل سهولة. هذا هو رويال بنك سكوتلاند، أحد البنوك الإنجليزية هنا في. هذا هو رويال بنك سكوتلاند. كله كذب، كله دجل وكذب. يقولون توقفت هناك بعض الشركات التابعة للدول الحصار والتي لها سلطة، يعني منعت التحويل، لكن البنوك الرئيسية لم تمنع التعامل بالريال القطري. وأنا الآن كلمت الموظفة وقلت لها أريد أحول فلوس إلى قطر، وقالت عادي تعال اعطنا أي حاجة تثبت هويتك وقول لنا ما هي العملة التي يريد يستلموها هناك، ريال قطري، دولار، جنيه استرليني، أي حاجة. حبيت فقط أثبت للجميع أنهم يكذبون كما يتنفسون.